يا ربي، وهبت لنا نعمة الحياة تتجدد مع مشرق شمسك، وأيقظتنا هذا الصباح على حبك وعبادتك. اللهم فافتح لرجائنا رحابك، ولدعائنا أبواب السماء. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وحشتوني كتير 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 كتير. بقالنا مدة كبيرة قوي قوي ما سجلناش او ما صورناش مع بعض فيديوهات روتين. فحبيت كده العودة تكون كده ايه، عودة حلوة كده بنفسية حلوة بطاقة ايجابية. مش عايزة منك بس اكتر من اللايك بتاعك، ولو انتي اول مرة بتشرفي قناتي اتمنى ان قناتي وفيديوهاتي تعجبك وتشتركي معايا وتكبري عيلتي بيكي. ويلا بينا بقى نسمي الله ونشوف الروتين بتاعنا النهارده عباره عن ايه. طبعا بعد الغيبه الطويله دي ما حبيتش بقى ارجع لكم كده باي روتين وخلاص. حبيت اخدكم معايا جوله كده تغيروا فيها جو، إيه، تاخدوا كده جرعه طاقه ايجابيه، جرعه نشاط. زي ما انتم شايفين كده جولة في الأراضي الزراعية. والجولة بتاعتنا النهاردة هتكون مختلفة، الروتين كله والفيديو كله تقريبا أول مرة أعمل الفيديو زي كده على القناة عندي. طبعا مش أول مرة هاخدكم جولة في الأراضي، بس أول مرة بقى هتشوفوا الفيديو الجميل ده معايا. زي ما انتم شايفين كده الأراضي كلها خير وكلها بركة، ربنا يبارك لأصحابها ويملاها لهم بالبركة والخير يا رب. هنا كمان دي الارض بقى بتاعت والدي، يعني بتاعت بابايا وكده. بروحها من وقت للتاني، خصوصا في الوقت ده من السنه لما بيكون بقى الفصل بقى بتاع الربيع. بيكون التوت زي ما انتم شايفين، شجره التوت دي موجوده هناك عندنا في الارض يعني. فكلها بقى بتبقى مليانه توت. بنروح هناك اول حاجه بنوصل بنبدا نفضيها خالص من التوت. زي ما انتم شايفين ولادي كانوا قاعدين بينزلوا بقى في التوت. بقى عايزه اقول لكم بيبقى جميل جدا، حلو قوي قوي. اول حاجه عملناها هناك رحنا بقى ايه، اكلنا من التوت ده. والجو كان جميل جدا، كان شمس كده وفي نفس الوقت نسمه هوا حلوه. فاليوم بصراحه كله على بعضه كان حلو جدا جدا ما شاء الله. هنا بقى الارض هي زي ما انتم شايفين فيها خير ربنا، اللهم بارك اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. مزروع بقى كل الخضار اللي هو بتاع الصيف بقى، الحاجات الحلوه اللي بنحبها في الصيف بقى دي، الملوخيه والبتنجان والفلفل والشطه، والخيار وباميه وكوسه. فحاجات بسم الله ما شاء الله. بجد كان يوم جميل ومختلف، وعلشان كده حبيت اصور لكم زي ما قلت لكم اول مره على القناه اصور معاكم حاجه زي كده. دايما ببقى اصور لكم بس جوله كده سريعه. فالنهارده لا، يعني صورت معاكم الفيديو شويه حلو قوي كده. نزلنا بقى يا جماعه عن الخضار اللي بقول لكم عليه كده، زي ما انتم شايفين ما شاء الله الشطه، وده كمان هنا الخيار. وانا يعني نزلت بقى جمعت بنفسي. وبصراحه اليوم كان جميل جدا، كنت فرحانه قوي قوي ومستمتعه قوي بسم الله ما شاء الله. احساس كده ان انت مثلا شايفه الخير قدامك كده، شايفه نتيجه تعبك مثلا او ثمره مجهودك. بجد الموضوع حلو جدا. فربنا يبارك لكل واحد في رزقه يا رب، ويوسع ارزاق المسلمين جميعا. وحقيقي فعلا يعني الارض الزراعيه تبقى كلها خير وبركه بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. انا كنت فرحانه جدا جدا. هو الموضوع متعب طبعا شويه، بس بس جميل يعني. وانت حاسه كده ان انت مثلا شايفه الخير ده قدامك كده وعماله بتجمعي فيه وكده، فبتبقي فرحانه. فبجد بجد ربنا يبارك يا رب، اللهم امين. شايفين الخيار بسم الله ما شاء الله. طبعا هنا طبعا انا ما كنتش لوحدي، كان معايا ناس تانية طبعا ومصوره بعد ما استأذنتهم. طبعا زي شايفين الفلفل الرومي عامل ازاي، تحفه الحاجه بسم الله ما شاء الله. حلوه قوي. كمان انت كنت تكوني مثلا بتاكلي حاجه اللي هو من ارضك كده، مش حاجه انت شارياها بقى، حاجه كده جمعاها كده بنفسك وتروحي تطبخيها او تعمليها وتاكليها بتبقى حلوه. هنا رون الشطه. هنا بقى بصور بقى بنفسي وانا بقى بجمع كده. صورت لكم كده في الاول شويه، وبعد كده بدات اجمع بقى بنفسي. بجد كان احساس حلو قوي قوي وما شاء الله. دي تقريبا اول مره بقى انزل مثلا في حاجه زي كده، يعني اللي هو مثلا اعمل حاجه زي كده. تقريبا دي كانت اول مره في حياتي اللي هو بقى اجمع بقى الخيار والكوسه والحاجات دي. عايزه اقول لكم بقى ان اصعب حاجه في الموضوع ان الحاجات دي كلها بتبقى مليانه شوك بصراحه. لما خلصت انا ما كنتش حاسه بنفسي وانا بعمل. بعد ما خلصت كده ايديا دي كانت متبهدله، كان كلها شوك. يعني الموضوع مش سهل برضو خالص. شايفين الورده اللي هي لونها موف دي هتبقى بتنجان بس لسه ما طلعش، يعني لسه في البتنجان ما طلعش، وكمان في باميه لسه. اما اللي كان موجود بقى الفلفل الرومي والشطه بقى والخيار والكوسه. انا محبتش اشيل اي حاجه من المقطع، حبيت اسيب لكم كل حاجه بطبيعتها كده علشان تعيشوا معايا الجو. لان انا فعلا زي ما بقول لكم كنت مستمتعه جدا، فرحانه قوي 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 وانا بعمل كده.
وكمان حاجه اول مره اصورها لكم، فكنت مبسوطه قوي معاكم. ما حبيتش ان انا اقطع اي حاجه من الفيديو خالص، ونزلت لكم كده زي ما هو. ولو حابين تاني ان انا اروح اصور لكم طبعا على عيني وعلى راسي. زي ما انتم شايفين الخيار عامل ازاي، خيار بقى بلدي كده فلاحي، طعمه كده سكر، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، حاجه كده عسل عسل نحل كده. شايفين بقى، شايفين؟ تفتحي كده الورق اللي هو بتاع الخيار كده وتلاقي الخيار ما شاء الله شكله يفتح النفس كده، فبتبقي فرحانه قوي. انا مش عارفه انا كنت فرحانه قوي كده ليه، ويمكن انا اللي مقفره شويه بس حقيقة انا كنت مستمتعه جدا جدا، كنت فرحانه قوي قوي ما شاء الله. اليوم كان جميل قوي قوي، علشان كده حبيت اشارككم فرحتي، وكمان اغير لكم الجو. انا بعشق اللون الاخضر، بعشق منظر الاراضي الزراعيه كده، اي حاجه فيها هوا فيها خضره بتدي طاقه ايجابيه مش طبيعيه، بتبقي فرحانه وانت في وسط الحاجه دي، بتبقي مبسوطه مستمتعه بوقتك، شم هوا نظيف، مغيره نفسيه. طبعا طالعين من الامتحانات، وده كان سبب يعني غياب الفتره اللي فاتت دي عنكم. طبعا كنا طول شهر رمضان مفيش مذاكره، العيال كانوا معتبرين نفسهم في الاجازه، يعني الوقت اللي ضيعناه بقى في رمضان طلع علينا بقى بعد كده. فعشان كده كنت بصراحة قلت اوفر وقتي بقى من التصوير ومن المونتاج ومن الكلام ده كله، عشان خاطر اهتم ببنتي وكده في الامتحانات. ولما الامتحانات خلصت بقى بدأت ان احنا نرجع نصور تاني. مش عايزه منك اكتر من لايك، اعملوا لي لايكات كتير جدا على الروتينات بقى وعلى الفيديوهات، علشان اتشجع، لان طبعا فتره الغياب دي بتاثر على الريتش بتاع القناه، فالاشعارات ممكن ما توصلش للناس كلها. فاللايك هو اللي هيخلي الاشعار يوصل، وهو اللي هيخلي في تفاعل على القناه. طبعا اي حد بيحبني هيعمل لي اللايك ومش هيبخل عليا بيه، وكمان الكومنتات الحلوه برضو بتاعتكم بتشجعني اكتر. انا كده حبيت اشارككم يومي البسيط ده، والفيديو مش هيخلص طبعا على كده. طبعا زي ما شفتوا كده، بعد بقى ما قعدنا شويه جمعنا بقى الخيار والفلفل والحاجات الجميله دي. طبعا ما رضيتش اروح كده وايدي فاضيه، خدت بقى معايا ملوخيه، وخدت معايا حاجات بقى من اللي احنا جمعناها دي. وهنروح بقى نكمل الفيديو في البيت. هنا كده زي ما انتم شايفين دي باميه، بس لسه صغيره طبعا مش هتطلع دلوقتي، لسه قدامها شويه. برضو ان شاء الله لما الباميه بقى كده تكبر وتبدا بقى تطلع، هاجي برضه اصور معاكم. واكتبوا لي لو حابين ان انا اصور لكم تاني، اصور لكم. احنا تقريبا بنروح يوميا انا وولادي، طبعا ولادي بيروحوا علشان خاطر التوت، وانا بروح بقى علشان خاطر الحاجات التانية دي. زي ما قلت لكم ما بكونش لوحدي طبعا يعني، بس انا حبيت اصور لكم كنوع من التغيير، ويبقى فيديو خفيف كده بمناسبه بقى رجوعنا للقناه، علشان تشجعوني كده ونتحمس كلنا. شايفين الكوسه عامله ازاي، تحفه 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 ما شاء الله. عايزه بقى تتحشي كده وتبقى مية مية، جميله جدا بصراحه. بس كلها شوك، يعني اكتر حاجه بقى بتشوك وبتبهدل الايد الكوسه دي. ما يبانلكوش يعني، ما يغركوش بقى شكلها الحلو كده الجميل ده، يعني الشوك بتاعها مش قادره اقول لكم. انا زي ما قلت لكم كده، على ما روحت اما خلصت كده وروحت ببص على ايدي لقيتها متبهدله، لكن انا ما كنتش حاسه اصلا بالبهدله دي. الباميه اهي بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، حلوه جدا، ولسه زي ما قلت لكم قدامها وقت شويه. فلو حابين ان انا اصور لكم تاني هنا نصور يوم كده، نيجي مثلا لما الباميه تكبر كده باذن الله نجمعها بقى ونطبخها مع بعض. هنا بقى كنت رجعت البيت طبعا زي ما قلت لكم، ما رجعتش بايدي فاضيه، جبت كده ملوخيه وانا راجعه علشان خاطر اعملها على الغدا. انا كنت يعني رايحه وكنت لسه ما عملتش الغدا، كنا رايحين حوالي مثلا العصر كده، بعد العصر. فاحنا طبيعي عموما يعني بنفطر متاخر فبنتغدى متاخر، خصوصا بقى في فتره الاجازه والصيف وكده. فاللي هو كنت لسه ما عملتش الاكل ولا حاجه. غدانا النهارده اصلا غدا سريع جدا، فده اللي كان مخليني اروح بكل ثقه كده قبل ما اعمل الغدا يعني، وقبل ما اجهز الغدا بتاعي، علشان عارفه ان انا هرجع اعمل الغدا في اقل وقت ممكن. هنعمل غدا حلو جدا مع بعض النهارده، غدا كده الانقاذ، حاجه بقى اللي هي عارفين انتوا حله الانقاذ كده، او الاكلات اللي هي السريعه اللي بتتعمل كلها في حله واحده. فغدانا النهارده هيكون كده باذن الله. هنا بقى بدات اقطف في الملوخيه. ويعني الملوخيه ما شاء الله كانت لسه بقى كده بشاير فطريه حلوه قوي كده، كانت بتتقطف معايا بسرعه. كنت هنا في ورقه كده كنت رميتها، عود كده كنت رميته، لان ده مش ملوخيه. فبقى خدي بالك كده، احيانا الملوخيه بيبقى فيها حاجات ورقتها تشبه الملوخيه بس هي مش ملوخيه، فممكن تبوظ لك يعني الطبخه وكده. فبقى خدي بالك يعني الحاجه اللي هي مش ملوخيه وكده تبقي ترميها تتخلصي منها. طبعا هما ما كانوش شويه كتار يعني، هما على قد الطبخ كده او على قد الغدا. انا ما كنتش جايبه كتير ولا حاجه، قلت علشان خاطر اعرف ان انا مثلا اقطفهم واخرطهم ما ياخدوش وقت معايا بسرعه. اول ما جيت كده من بره رحت غسلاها كويس جدا وسبتها تتصفى، وهنا بدات ان انا اخرطها.
معاكم كده. انا طبعا اكتر حاجه بحبها للملوخيه ان انا اخرطها بالمخرطه. بصراحه ما بقتنعش بقى ولا بالكبه ولا بالخلاط ولا بالكلام ده. دايما احب تخريط الملوخيه جدا. الا بقى لو هفرز الملوخيه، ودي كنت اول مره اعملها السنه اللي هي اللي فاتت دي، كنت مفرزاها فكنت ضربها في الخلاط. فان شاء الله الطريقه هعملها معاكم السنه دي باذن الله. هننزل برضو كده الارض نروح نجمع الملوخيه ونيجي بقى نخزنها. انا بحب جدا الملوخيه الخضراء، ماليش في الملوخيه الناشفه خالص. هنا بقول لكم ما خدتش وقت معايا ابدا، وكنت مخرطات خرطت بسرعه جدا لانها كانت طريه كده وفريش وحلوه. ما خدتش اي وقت معايا خالص. طبعا خلصت من الملوخيه بقى، قطفتها وخرطتها وهنسيبها بقى على جنب هنا على ما نشوف بقى الغدا بتاعنا السريع زي ما بقول لكم كده. حله الانقاذ السريع اللي هي في نص ساعه هتكوني عامله الغدا وكله في حله واحده بمنتهى السرعه كده بمنتهى الانجاز. هنعمل غدا جميل جدا. انا مش معايا اكتر من صدر فرخه وكوبايتين من الرز. طبعا هنضيف حاجات تانية بس هما الاساس. كوبايتين من الرز وصدر فرخه كده هتعملي حله حلوه كده تقضي مثلا اسره 4 افراد او 5. فحقيقي حلوه جدا. طبعا هنا صدر الفراخ اللي كان معايا ده طبعا كنت نقعاه وغسلاه كويس جدا. بعد كده قطعته مكعبات اللي هو حجمها ولا صغيره قوي ولا كبيره قوي. وفي حله على النار حطيت فيها شويه زيت، واول ما الزيت سخن نزلت بالصدر الفرخه اللي معايا ده علشان خاطر اشوحها وما تقلبيش في الفراخ كتير. اول ما تنزليها كده في النار او في الزيت علشان ما تنزلش كل ميتها، وبعد كده تبص تلاقي الانسجه بتاعتها بقى نشفت وكده. فما تقلبيش فيها كتير علشان تفضل محتفظه بالميه بتاعتها. وبعد كده بقى بدات اشوحها. ومعايا بصله تكون متوسطه كده او بصله كبيره مقطعاها مكعبات. نزلت بيها على الفراخ بتاعتي واديتها برضو تشويحه كده. اول ما ريحه البصله كده طلعت رحت مقلباها مع الفراخ. وكان عندي كمان في الفريزر فلفل الوان احمر واصفر كنت مقطعه كده مكعبات صغيره، فرحت برضو مشوحاه. هيدي قيمه غذائيه حلوه وكمان طعمه بيكون مسكر شويه كده فهيخلي طعم الاكله بتاعتي الجميله النهارده كده ايه حلوه جدا. كمان كان عندي بسله وجزر نزلت بيهم برضو. كل حاجه بقيت انزل بيها كده تدريجي اديلها تشويحه كده لحد ما ميتها كده تنشف. وبعد كده انزل بالحاجه اللي بعدها. كمان معايا بطاطسايه كده مقطعاها مكعبات نزلت بها برضو. اي خضار عندك حابه تضيفيه للاكله بتاعتنا دي، هي عباره عن اكله كامله متكامله كده فيها كل العناصر الغذائيه. فاي خضار حابه تضيفيه هيعلي من القيمه الغذائيه بتاعتها وهيكون طعمها جميل جدا. بعد كده تبلت كل الكلام ده بتاعي بايه بقى؟ بفلفل اسمر طبعا عشان خاطر بقى اي حاجه بيكون فيها فراخ بتحب ان احنا نكتر لها الفلفل الاسمر شويه. حطيت كمان كمون عشان خاطر الخضار. وهنا بقى كنت بقول لكم انا جايه لكم بهديه النهارده. الكيس ده اللي هو مكتوب عليه خلطه الارز البرياني، حاجه تحفه جدا. المنتج او الشركه اسمها شيفي ميكس، حلوة جدا. اسمها شيفي ميكس، حقيقي حلوة جدا. لما تكوني هتعملي كبسة، هتعملي رز برياني، هتعملي رز بالخلطة، اي حاجة فيها رز اصفر كده زي الكبسة والبرياني والرز البسمتي اللي جنب المشويات. فحقيقي الكيس ده تحفة. مكتوب عليه ان هو ينفع لكيلو بس هو معاكي لحد 2 كيلو. بجد بجد مش هتحتاجي تضيفي اي حاجة معاه خالص، غير مثلا هتضيفي شوية كركم. لو حابه اللون بتاع الرز بتاعك يكون اصفر اكتر فانت هتظبطيه بالكركم. اما غير كده انت مش محتاجه تحطي اي حاجه خالص. بالنسبه للتوابل اللي انا حطيتها، انا حطيت علشان خاطر الفراخ حطيت فلفل اسمر وكمون وشويه من توابل الفراخ المشكله علشان خاطر الفراخ. اما لو هعمل مثلا رز او كبسه او الكلام ده انا هحط الخلطه دي وكفى. هي بجد كفايه. حقيقي بتخلي طعم الرز في حته تانية. الكيس ده ب8 جنيه، قبل كده كان ب6 جنيه فزاد شويه بقى ب8 جنيه، مش مشكله خالص. بس بجد بجد بنصحكم بيه. دوري عليه بقى في السوبر ماركت كده لما تكوني هتعملي زي ما قلت لك كبسه او بيرياني او كلام من ده. هتدعي لي بجد وبجد هتشكريني. لو في ناس جربوا المنتج ده برضو يكتبوا لنا في الكومنتات علشان فعلا هو حلو قوي قوي. هنا نزلت بقى بحبهان لومي، ورق لورا، كمان قرنفل اللي هو الحب ده مش مفروم. وكمان حطيت قرفة عدان. والرز بتاعي كوبايتين الرز كنت غسلتهم نزلت بيهم برضو على الفراخ والخضار بتاعي كله. وظبطت الملح بتاعي والميه وهسيبه بقى يتشرب وههدي عليه زي اي رز عادي. هتسموا الاكله دي بقى زي ما تسموها. سموها كبسه بالفراخ، سموها برياني، سموها رز مثلا بالخلطه وبالفراخ بصدور الفراخ، اي حاجه سموها زي ما تسموها. هنا كنت نقلتها على العين الصغيره عشان الرز يستوي براحته. وهنا هنعمل بقى شويه الملوخيه الجمال اللي احنا جبناهم معانا واحنا جايين بقى من الارض وكده. طبعا انا ما كانش عندي شوربه فشويه ميه كده عليهم مكعب مرق الدجاج. وضفت بقى حته كده من الثوم المفروم طلعها من الفريزر يعني. ما كانش عندي برضو شطه فضفت شويه من الفلفل الاسمر ورشه بسيطه كده من الكمون بحب اضيفها يعني للملوخيه. وشويه كزبره ناشفه. وهنا كنت بحاول ان انا افك الثوم بقى عشان طبعا زي ما قلت لكم كان لسه طالع من الفريزر.
اول ما تغلي بقى الشوربه اللي معايا دي هنزل بقى بالملوخيه اللي احنا مقطفينها. الملوخيه الخضراء طبعا مش اختراع، وعملتها معاكم كتير قبل كده، بس انا بس عشان خاطر انا كنت فرحانه ان انا جايباها كده فريش وعاملاها طازه وكده، فكنت حابه ان انا اصورها معاكم. زي ما انتم شايفين الملوخيه قوامها جميل جدا، ولا مريمه ولا اي حاجه. والسر في ان الملوخيه ما تريمش معاكي انك تكوني منشفاها كويس قبل ما تقطفيها. يعني بعد ما تغسليها كده تروحي مصفياها كويس او منشفاها مثلا كويس على قماشه او على مفرش كده في الهواء، وبعد كده تبداي ان انت تخرطيها. مش هتريم معاكي ولا هتعمل الطبقه اللي هي اللي بتبقى على الوش دي اللي بنلاقيها كلنا في الملوخيه الخضراء. والمعلومه دي انا ما عرفتهاش غير من قريب جدا، يعني انا ما كنتش عارفاها من قبل كده. ما كنتش بهتم بصراحه بموضوع تنشيف الملوخيه قد كده. بس احنا عملناها هنا التقليه تومه بقى وشويه كزبره ناشفه وخلاص. على كده احلى بقى طبق ملوخيه فريش اللي هو من الارض على البيت على طول، او من المنتج للمستهلك على طول بدون وسيط كده. بصراحه اليوم كله كان على بعضه كان جميل جدا، وعايزه اقول لكم انا كنت في قمه سعادتي والله. كنت فرحانه قوي، كنت عامله زي الاطفال كده، مش عارفه كان في ايه بالظبط، بس انا الحقيقه كنت فرحانه جدا. وهنا الغدا بتاعنا بقى السريع اللي هو نص ساعه حرفيا، وكان جاهز بسم الله ما شاء الله. يعني غدا تحفه ما شاء الله. الكمية اللي قدامكم دي كان في لسه قدها في الحلة من كوبايتين رز بس، وصدر الفرخة الجميل ده مع الخضار بقى بتاعي. خضار كان جميل جدا، البسلة مستوية، البطاطس، الجزر، الفلفل كان مدي الاكله بتاعتنا تسكيره كده حلوه، مع التوابل زي ما بقول لكم اللي هي المشكله دي بتدي طعم حلو جدا للرز. وحلوه قوي قوي قوي. انا كنت حاطه سنه كركم بسيطه بس كده علشان تظبط لي اللون بتاع الرز بتاعي وخلاص. ان الفراخ دايبه كده ومستويه، ما خدتش اي وقت خالص معايا في التسويه. حقيقي حلو جدا. بتمنى ان انتوا تجربوا الاكله بتاعتنا دي لانها بسيطه وحلوه. وانتوا عارفين دايما الصيف بيحب الاكلات اللي هي السريعه اللي ما بناخدش وقت في عمايلها علشان ما نقفش كتير في المطبخ في الحر وكده. فجربوها، ومستنيه رايكم طبعا، ومستنيه تشجيعكم اكتر بالكومنتات وباللايك. اهم حاجه اللايك علشان الاشعار يوصل لناس كتير. شايفين الملوخيه الخضراء وجمالها تحفه، كانت مسكره كده ولذيذه فريش كده وجميله جدا. مش عايزه منك اكتر من دعمك باللايك، وطبعا كومنت حلو كده يشجعني ويفرحني. والناس اللي مش بيوصلها الاشعار الغي الاشتراك وارجعي اشتركي تاني وفعلي الاشعارات واختاري الكل، وان شاء الله مش هيفوتك ولا فيديو مني. ومع السلامه.